أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 3 سورة البقرہ آیت نمبر 274 کی مشق کرتے ہیں. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الف زبر لام اللام زبر لا الله دال زیر یادی الذین زبرنا الذین یا پیش نون یون فازر فی یون فی قاب پیش واقو ينفقون زبرنا ينفقون. الف زبر میم ام واو زبر الف وا اموالام زبر لا اموالها پیش میم هم اموالهم. باز لام باللام زبر یا لی باللی لام زلی باللیل واو زبر نون ون نون زبر نا ون نها زبر الف ها ون نهارا زری ون نهاری سین زیر را سر را زبر وارو سر رو واو زبر وا سر رو وا عین زبر علام زبر الف لا علا نون زنی علانی یا زبر یا علانیتا دو زبر تن علانیتن. فا زبر فا لام زبر لا فلها پیش میم هم فلهم. الف زبر جیم اجرا پیش رو اجروها پیش میم هم اجروهم. عین زیر نون عین دال زبر دا عین دا را زبر با رب عند رب با زر بی حاضر میم هم عند ربهم. واو زبر وا لام زبر الف لا ولا خا زبر وا خوف وادو پیش بن خوفون. عین زبر لام زبر یا لی علی حاضر میم هم علیہم. واو زبر وا لام زبر الف لا ولا ها پیش میم هم ولا هم. یا زبر ها یحزا زبر زا یحزنون پیش وانو یحزنون زبر نا یحزنون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آئے ہم اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا
سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।